والله العظيم. غششني وهدي لك وهبيع وادي لك النص. So حاليا انا في دبي ب 1 بليون summit وراح اعمل مسابقه، اللي بيكشفني راح يربح معي موبايل. خليكم معي لحتى افرجيكم شو راح يصير. ثالث خدعه اذا عرفتها رح تربح معي موبايل. وريني شكل الموبايل كده عشان قسما بالله انا دماغي بتهزر ها؟ والله العظيم والله. شوف موبايل حقيقي ها، والله العظيم، والله العظيم. غششني وهدي لك وهبيع وادي لك النص. هدي لك 400 درهم في الاخر. جاهز؟ جاهز يا احمد؟ بس لازم الشرط ايش؟ تكشف ثلاث خدع مع بعض، الثلاثه، تمام؟ رح نعمل اول خدعه، اسهل خدعه، الثمانية شايفها؟ رح اشيلها، رح تمسك اعمل 1 2 3، افتحها. 1 2 3 صارت 6. اشرح لي اياها كيف؟ بدك تشرح لي اياها شلون صارت؟ اللي انت وريتها لي امسك امسك، اعطيني هدول، اشرح. لا عمري ما اعرف. لا فرجيني اياها. انت عملتها، انت كنت حاطط 9 هنا. نعم. بعد كده انت بخف قلبت الورقة، جبت لي ورقة، يعني جبت لي ورقة من تحت. غلط والله غلط، انا اسف، انت خسرت.